بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، سبحان ربي العظيم وبحمده، من شر ما خلق. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. ومن شر غاسق إذا وقب. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. ومن شر نفاسات في العقد. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. ومن شر حاسد إذا حسد. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. من شر ما خلق. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. ومن شر غاسق إذا وقب. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. ومن شر نفاسات في العقد. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. ومن شر حاسد إذا حسد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله. ربي صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.